صدقيني رفيف، ما عم بالغ أبدا بكلامي، هاي هي حقيقة مشاعري تجاهك. حياتي كتير تغيرت من اللحظة اللي تعرفت عليكي فيها لليوم. حببتيني بشغلي، صرت أكره نهاية الدوام بس لأني رح أنجبر وداعك. وأنتي وأنا شو رفيف، أنت شو كان بدك تحكي وقفتي؟ لا ما في شي مهم. شو كان بدك تقولي؟ قولي رفيف. ما كنت بدي أقول شي. شو بتفسري لكان كان بدك تحكي وتراجعتي؟ كنت بدي أقول لك إنه أنت شاب منيح وبتستاهل كل خير، بس هات كل شي عندك؟ لا، بس عيونك عم يحكوا شي تاني رفيف. شو عم يقولوا عيوني؟ عيونك فيهم خوف. خوف؟ انت خايفة رفيف، في شي بحياتك مخوفك كتير، وهذا الشي باين بعيونك من أول ما تعرفت عليكي. على طول بحسك بتحاولي تخبي خوفك وحزنك بشكلك وطريقة لبسك لتبيني قوية، بس عيونك على طول بيفضحوكي. وثقي فيي رفيف، وثقي فيي وخبريني شو سبب هالحزن يلي موجود جواتك، يمكن أقدر ساعدك. عيوني حاسين بشي واحد بس. بشو؟ بالتعب. شفتي؟ ايه، تعبانة من الشغل، من الدوام. وإذا أنت حابب فعلا إنك تساعدني قوم وصلني على البيت، لأنه الطريق لسه كتير طويل ولازم ننام لأنه بكرة عنا دوام. الحساب لو سمحت.